عندنا الدرس ديال حالات المادة، يعني التركيب الجزيئي ديال المواد. عندنا هنا في ميكروسكوبيك دي ديفيرون ايطا دو لا ماتيير، يعني نشوف واحد النظرة مجهرية ديال مختلف الحالات ديال المادة. كنعرفو كاينة ليطا سوليد و ليطا ليكيد و ليطا غازو. دونك عندنا ثلاثة ديال الحالات. قالك toute matière est constituée de minuscules grains appelés particules، يعني قالك جميع المواد كتكون من واحد يعني minuscule grain، يعني بحال قلتي حبيبات ولا جزيئات تسمى الجزيئة، يعني واحد الكويورات صغيورين وهادي المهم ما كيتشافوش بالعين المجردة. لي بارتيكيل دين بيتيت او غروس، يعني يمكن ديال حاجة كبيرة أو حاجة صغيرة. Ces particules sont toujours invisibles à l'œil nu، يعني هاد الجزيئات دائما ما كتشافش بالعين المجردة. غنشوفو هنا comment s'organisent ces particules dans chaque état de la matière، يعني كيف تتكون كتنظم هاد الجزيئات في كل مادة. غنشوفو هنا في ليطا او ليطا سوليد، يعني بحال الثلج، يعني الماء شنو كيكون قاصح. كيفاش كنشوفو هنا الجزيئات يعني لي بارتيكيل كتكون منظمه وحده حدا وحده ملاصقين، داكشي باش كيعطينا داك الجسم الصلب متراص. هاك غنمشيو هنا ليطا او ليطا ليكيد، يعني الماء في الحاله السائله، يعني كيكونوا دوك لي بارتيكيل ديالو جزيئات متباعده بيناتهم ياك، وما كتحركش الا حركنا الماء ولا الزيت، المهم دوك الجزيئات عاد كيتحركوا. نمشيو للحاله الثالثه هي او ليطا غازو، يعني الماء في الحالة الغازية كيكون على شكل بخار، فابور دو، يعني بخار الماء. كما تشوفوا هنا الجزيئات شنو موراهم واحد الأسهم، يعني فيه حركية كيتحركوا، مفهوم. دونك قلنا ليطا سوليد يعني لي بارتيكول دو لا سبستانس شنو كيدايرين اي براتيكمون ايموبيل، ياك كيكونوا يعني غير حركيين، تيكونوا فيكس. Donc, l'état solide est compact et ordonné. C'est pour cela que les solides ont une forme. على داكشي اش كنقولوا بان يعني المواد الصلبه يعني عندها واحد الشكل لا يتغير، لان هذوك لي بارتيكول ديالها تيكونوا منظمين، ياك منظمين و ايموبيل، يعني ما كيتحركوش وكيكونوا ملاصقين فيما بعضياتهم. ولهذا تنقولوا بان الجسم معتم، يعني كومباكت يعني ou immobile. Les particules de la substance à l'état solide sont très proches les uns des autres et particulièrement et pratiquement immobiles. يعني الجزيئات، يعني كنقولوا جزيئات ديال المواد يعني الصلبة يعني كتكون متقاربة بعضها البعض، براتيكمون ايموبيل، يعني ما كتكونش تتحرك، لان باش كتعطيها داك الشكل الصلب. ونقول on dit que l'état solide est compact et ordonné، يعني كنقولوا بأنها يعني متراصة ومنظمة. C'est pour ces raisons que les solides forment propre à une forme propre، يعني هادشي باش كنقولوا بأن يعني شيء صلب بحال قلتي أي حاجة صلبة عندها واحد الشكل يعني خاص، ما كتحرك ما كتبدلش منه. et qu'ils peuvent être saisis entre les doigts، وكيمكن لينا نشدوها في يدينا. هذه بالنسبة للحالة الصلبة. غنمشيو للحالة السائلة. Les particules de la substance à l'état liquide sont proches les uns des autres، يعني الجزيئات ديال المواد السائلة تتكون متقاربة فيما بعضها البعض، اجيتي يعني كتكون سهلة الحركة، كتكون يعني تقدر تأثر عليها بالحركة. Ils peuvent se déplacer les uns par rapport aux autres، يعني يمكن لها ديبلاصا فيما بينهم. On dit que l'état liquide est compact et désordonné، يعني هي راها تقريبا معتمة، يعني بحال قلتي كومباكت يعني صلبة، ماشي هي صلبة لديك الدرجة، ولكن ديزوردوني يعني ما كتكونش مرتبة، يمكن لها تتحرك فيما بينها. C'est pour ces raisons que les liquides ont un volume propre، يعني هادشي علاش كنقولوا بأن المواد السائلة عندها واحد الحجم خاص، كتاخد حجم الإناء الذي توضع فيه، qui n'ont pas de forme propre et qui ne peuvent pas être saisis entre les doigts. لهذا
علاش كنقولوا ما عندهاش واحد الشكل خاص، ما يمكنلكش تشدها بين اليد ديالك، يعني الماء ما يمكنلكش تشدو في يديك او الزيت، يعني حاله سائله. بقات لنا الحاله الاخيره ليطا غازو. Les particules de la substance à l'état gazeux sont éloignées. كيفاش كيكونوا متباعدين دوك الجزيئات ديالها ملي شافوهم بالميكروسكوب، يعني بالمجهر، لقاو بانهم متباعدين بما بيناتهم. et sont très agités، يعني كثيرة الحركة، كتحرك بزاف. داكشي علاش كتشوف بخار الماء بحال دابا الدخان طالع كتلقاه تيتحرك، غير الريح تيحركو وكيبقى يدير دوك، يعني ميمكنش تشدو، يعني سريعة الحركة. et se déplace à grande vitesse، يعني كما قلنا هنا سريعة الحركة dans tous les sens، في جميع الاتجاهات. on dit que l'état gazeux est dispersé et désordonné، يعني غير يعني متبعثرة وغير مرتبة. c'est pour ces raisons que les gaz n'ont ni volume propre ni forme propre. يعني هذا علاش كنقولوا بأن الغاز ما عنده لا حجم خاص ولا شكل خاص. et qu'ils ne peuvent pas être saisis entre les doigts. نفس الشيء بالنسبة للسائل، ما يمكنش تشدو في يدك. un gaz est compressible، يعني كنقولوا الغاز يعني قابل للضغط. son volume peut diminuer، يعني بأن شنو نقولوا الحجم ديالو يمكن لك ضغطه، يعني يمكن له يتجمع الفوليوم ديالو. الغاز اكسبونسيبل. شنو هي اكسبونسيبل؟ هي متمدد، يعني son volume peut augmenter. il occupe tout le volume mis à sa disposition. دونك يعني كيتمدد هو، يعني الا درتيه في قرعه غيشد داك ليسباس ديال ديك القرعه كامله. الا درتيه في قرعه كبر منها عاوتاني غيشد ليسباس ديال ديك القرعه كلها واخا كبيره من الاخرى. يعني اكسبونسيف، يعني كيتمدد. علاش؟ ديك الجزيئات ديالو حره واجيتي، يعني كتحرك بحركيه وحره، يمكن ليها تعمر شويه هنا تلقاها شويه هنا، فهمتي؟ مفهوم؟ دابا فهمتي يعني اشكال ديال الجزيئات بالنسبه للمواد الصلبه والمواد السائله والمواد الغازيه. هنا كما نشوفوا في هاد الرسومات، ها هو لو غلاسون، يعني الثلج ملي كنديروه ما كياخذش ان فورم بروبر، يعني ما كياخذش الشكل ديال الاناء. علاش؟ على حساب هنا شتي لي بارتيكول ديالو كتكون كي قلنا كومباكت اي اوردوني، يعني مرتبه، يعني كتكون عندها واحد الشكل كيما حطيتيها كتبقى. هنا كتشوف هنا سوليد. بالنسبه لهنا الليكيد السائل، هذا السائل ها هو شتي الماء ملي كيتسكب من الكاس راه فيه نقطات، شتيهم هاد النقاط راه فيهم لي بارتيكول الجزيء، ها هما كيدايرين هنا ملي في الفم ديال الكاس شتي كيدايرين، يعني قلنا بانهم كومباكت اي ديزوردوني، يعني رفقه قاصحه ولكن ديزوردون غير منتظم. بالنسبه لهنا ها هو الشيء كي كتخوى من الماء. بالنسبه لهنا لي فابور دو، البخار بحال دابا ملي كنكونوا كنطيبوا ولا الماء ولا كيخرج هذا البخار، ها هو هنا كيخرج كيميل على الجنب بحال هذا الشكل هنا، يعني ما عندهاش واحد الشكل. دونك شنو اي ديسبيرسي اي ديزوردوني، قلنا ديسبيرسي اي ديزوردوني. مفهوم؟ دابا عرفتي الثلاث حالات. وهنا بالنسبه للغاز اللي قالوا لنا بانه كومبريسيبل، يعني الا درنا هنا فواحد البيستون سورانغ، يعني واحد الحقنه ودفعنا هذا المكبس هو البيستون، وغاز هو الغاز، سورانغ هي حقنه. ملي كنضغطوا اش كيوقع لهذا الغاز؟ هادو كيتقاربوا بعضياتهم لانهم قلنا حرين كيتحركوا وغير مرتبين. بالنسبه لهنا ها هو هنا كومبريسيبل، يعني الا ضغطتيه كيتزير، وهنا اكسبونسيبل كيتمدد، يعني الا درتيه هنا كيتمدد واحد كتجر هو كيتباعدوا، يعني عنده يعني تقدر ديرو حتى في حقنه كثار من هذه غيبان لك معمر، فهمتي كيدور. مفهوم؟ دونك لي مو كلي دو سو، يعني هاد الدرس لي مو ديال بارتيكول، يعني اشكال الجزيئات. كومباكت يعني معتم، بارتيكول لي يعني جزيئات مترابطه فيما بينها، فورم بروبر شكل خاص مثال. مفهوم دابا؟ فهمتي هاد الدرس؟ غنشوفوا هاد التمرين هذا بحال دابا. rappelle les trois états des principaux de la matière. états principaux شنو قالوا لك هنا؟ قول لينا ثلاثه الحالات الاساسيه ديال الماده. شنو كاينه؟ ليطا سوليد، ليطا ليكيد، ليطا غازeux. comment peut-on transformer un morceau de glace en eau liquide؟ يعني قال كيفاش يمكن لينا دونك لا ديفيزيون، ياك كيفاش نترانسفورميو ان مورسو دو غلاس اون اون ليكيد.
يعني نقوم بإذابة des solutions de la glace. On obtient un nom liquide. Les schémas de document 1 هذا représentent les trois états principaux de la matière en utilisant un modèle appelé modèle particulier. Complétez le tableau suivant. بالنسبة لهنا la matière كاينة solide, liquide, gaz. Possède-t-il une forme propre? Possède-t-il une forme propre؟ واش عنده شي شكل خاص solide ou liquide ou le gaz؟ solide. Donc solide هو اللي عنده un forme propre يعني شكل خاص. Possède-t-il un volume propre؟ عنده واحد الحجم خاص. شكون هو؟ solide ولا liquide ولا gaz؟ Possède-t-il un volume propre؟ Donc liquide هو اللي ما عندوش واحد الفوليوم propre يعني يمكن لي اي عنده اي اناء درتيه فيه la distance entre les particules كيفاش دايره في solide؟ قريبه ياك متلاصقه كومباكت. وهنا ليكيد كيفاش دايره؟ دونك لا ديستونس غنقولو هنا solide très proche. هنا كنقولو très proche les uns après l'autre et agité. Pour le gazeux تنقولو sont éloignés et sont très agités. Ils sont très agités. Le mouvement des particules هنا كيفاش داير الموفمون؟ هنا كنقولوا كومباكت يعني ما كاينش واحد الحركه. ليكيد موفمون كنقولوا se déplace entre les uns entre l'autre يعني كيتحركوا فيما بعضياتهم. les gaz sont agités. هنا تنقولوا ils se déplacent à grande vitesse entre eux. l'état est-il compact؟ بالنسبة للسوليد compact. liquide هي compact. والغاز non compact. l'état est-il ordonné؟ liquide ordonné, solide ordonné, liquide désordonné, gaz désordonné. Pourquoi a-t-on gardé la même loupe pour représenter les particules dans les trois états؟ يعني علاش خلاو نفس المنظار يعني مجهر pour représenter يعني باش يمثلوا لينا جزيئات ديال الحالات الثلاثه؟ علاش؟ Ils ont gardé la même loupe pour représenter les particules dans les trois états parce que pour garder la même forme et la même masse. La même forme et la même masse يعني باش تشوف انت دوك الجزيئات ماشي تشوف وحده كبيره وحده صغيره تقول هادو راه كبار هادو صغار. تشوف نفس الشكل يعني راه عندهم نفس يعني لي بارتيكول هما اللي كاينين يعني نفس كما تنشوفوا في هذا الشكل. هادشي لي بارتيكول هادوك هما هادو تقريبا ما كاينش شي فرق بيناتهم. هادوك ديسبيرسي متحركين هادوك الفيكس هادوك اجيتي فهمتي. هذا هو الفرق يعني باش يقراو على نفس الحاله خصهم يديروا نفس الشكل ونفس لا فورم باش تعرف المقارنه بيناتهم بوغ لا كومباريزون. مفهوم؟ بالنسبه لهذا الدرس التمرين الاخير قال لك اتريبي ا شاك بروبريتي ليتا qui lui correspond. Donc les propriétés. Les particules sont serrées et immobiles. Je m'en étale. Les particules sont serrées et solides. solide يعني هاد الجزيئات يعني متقاربة بيناتهم وغير حركية ما كتحرك يعني صلبة solide. Les particules sont faiblement liées et sont libres de glisser les uns sur les autres. liquide. liquide يعني هذا السائل يعني هما يعني ما مترابطينش بزاف هما راهم شبه مترابطين كي تيقولوا لي فيبلومون لي يعني يمكن لك تحرك غير الكاس يتحرك السائل. سون ليبر دو غليسي لي زان بحال ملي كتبغي تخوي الماء كيبقى يتخوى الماء يعني سون ليبر دو غليسي لي زان سيغ لي زوتر يعني ليكيد سائل. عندنا لي بارتيكول سون رونجي اي اوردوني. solide يعني مرتبة ياك ومنظمة. Les particules ne sont pas liées et très éloignées. Les gaz كاين قلنا كتكون تتحرك بواحد الحركة سريعة وكتكون متباعدة يعني اكسبونسيبل يعني متمددة تقدر تشد سميتو يعني تقدر تكون كومبريسيبل اكسبونسيبل. دونك هذه ليطا غازو الحالة الغازية. Les particules restent en contact les uns des autres. شنو هادي؟ يعني جزيئات كتبقى en contact
وحدة مع الأخرى. liquide. En contact. Solide. Solide. Les particules sont liées entre elles. Solide. Solide. Les particules sont très agitées. Gazeux. Gazeux يعني كثيرة الحركة. Les particules sont rapprochées. Liquide. ليكيد كتكون أكثر تقاربا. إذا هنا كيتسالى الدرس ديال الحالات يعني يعني الجزيئات ديال ثلاث حالات ديال المادة. قلنا الغازية والسائلة والصلبة. حتى المرة الجاية ونديرو التمارين إن شاء الله.